وصفة اليوم من أطيب الوصفات يلي هي الأبل باي أو فطيرة التفاح. غير إنه شكلها كتير حلو وطعمتها الطيبة، ريحتها روعة وبتملى البيت ريحة القرفة والتفاح. لازم تجربوها لحتى تعرفوا هيدي الريحة قدي كتير حلوة. أول شي رح بلش بالعجينة لأنه لازم نريحها. هون عندي 200 جرام من الزبدة أو كوب. لازم الزبدة تكون كتير باردة، يعني نطلعها من البراد ومنقطعها مكعبات بهيدا الشكل. وهون عندي 310 جرام من الطحين أو كوبين ونص. عندي هون ملعقة صغيرة من الملح، ملعقة صغيرة من السكر، ومي بدها تكون باردة كتير. يعني بدنا المي إذا ما كانت باردة عنا فينا نحط فيها مكعبات من التلج لحتى تكون كتير باردة. هلأ بحط الطحين بمحضرة الطعام. إذا ما كان عنا محضرة الطعام فينا نعملهم على إيدنا، منا مشكلة أبدا. حطيت معهم السكر والملح، وهلأ بدي أضيف عليهم الزبدة. بدي أحط نصف كمية الزبدة أول شي. ومثل ما شايفين الزبدة بدها تكون كتير باردة، بدها تكون بعدنا مطلعينها من البراد، ما بدنا إياها طرية ولا بدنا إياها تكون دايبة، مثل ما شايفين بهيدا الشكل. وهلأ منشغل المكنة بهيدا الشكل لحتى تتفرفط معنا أو تختفي تماما قطع الزبدة. ما بدنا إياها تكون مبين الزبدة بالمرة. شوفوا كيف طالع معنا هون شوي بنحس انه في قطع صغيرة من الزبدة. بنرجع بنشغل محضرة الطعام لحتى تختفي عندي تماما الزبدة. وفينا نعمل هيدي الحركة بإيدنا، بنحطهم بوعاء كبير. إذا ما كانت موجودة عندكم محضرة الطعام بنفركم بإيدنا لحتى تختفي الزبدة عندي تماما. شوفوا هون كيف صارت عنا، اختفت الزبدة كليا. هلأ بدي أرجع أضيف كمية الزبدة الباقية. نحن قطعناها للزبدة مكعبات بهذا الشكل لحتى تتسهل عملية الفرك، ما تطلع كتير القطع كبيرة. وهون اختفت الزبدة عندي تماما، صارت عنا بهذا الشكل. هلأ بدي اضيف مي. اول شي بحط 4 ملاعق كبار من المي الباردة جدا، لازم تكون المي كتير باردة. حطيت اول شي 4 ملاعق وبرجع بعجنهم. طبعا نحن هون ما بدنا نعجن هيدي العجينة ابدا، مجرد ما تبلش تلم على بعضها بتكون خلصت، ما بدنا نعجن ابدا. وكيف بنعرف نحن هون اذا ما بدها بقى مي؟ نضغط عليها بايدنا بنلاقيها عم تكمش على بعضها، فبتحسوا العجينة كتير مفرفطة. وبنفس الوقت لما نضغط عليها نلاقيها عم تكمش على بعضها، هيك بتكون خلصت العجينة عنا. اذا ضغطنا عليها ولقيناها ما عم تكمش على بعضها يعني بعد بدها مي. حسب نوع الطحين، حسب نوع الطحين اللي عندكم، يعني كل نوع طحين بياخد مي اكتر او اقل. فانتو اول شي ما تكتروا مي. انا اخدت معي 4 ملاعق، فيكم انتو تحطوا اول شي 3 ملاعق وبتفحصوها. اذا لقيتوها كمشت على بعضها بتكون خلصت. هلا انا هون مثل ما شايفين ما عم بعجن ابدا، بدي لمها بس على بعضها. اهم شي كتير ننتبه لهيدي الخطوة انه ما بدنا نعجن. هلا انا لميت العجينة على بعضها، صارت عنا بهيدا الشكل، ملمسها كتير ناعم. هلا بقطعها او بقسمها لقسمين بهيدا الشكل. هلا بدي غلفهم بكلينج فيلم او اي نايلون عنا وبنحطها بالبراد. هلا بدي غلف كل عجينة لحالها بالنايلون او بالكلينج فيلم. وضروري كتير نريح العجينة. فينا نعملها قبل بيوم او قبل بيومين، منا مشكلة ابدا. كل ما ريحنا العجينة لفترة طويلة كل ما بتعطينا نتيجة افضل. وهون من بعد ما غلفنا العجين هلا بدنا نحطهم بالبراد وبدنا نبلش نجهز الحشوة. طبعا انا للحشوة استعملت التفاح الاخضر، بنصحكم تستعملوا التفاح الاخضر، بيعطي طعمة حموضة خفيفة وبيستوي بشكل اسرع. انا هون عندي تقريبا 500 جرام او 5 تفاحات، فيكن انتو تستعملوا اكتر او اقل، هذا الشي بيرجع لإلكن. وهون عندي 125 جرام من السكر البني او 3/4 الكوب، وربع كوب من السكر الابيض او 45 جرام. اذا ما عندكم سكر بني فيكم تستعملوا كمية كلها سكر ابيض. ملعقة كبيرة من الزبدة، ملعقة صغيرة من القرفة، برش حامض، ملعقة كبيرة من عصير الليمون الحامض، ومعلقتين كبار من النشا. هلأ بدنا نبلش نقطع التفاح. بدنا نشيل اكيد البذر وبدنا نقشر التفاح من هيدي القشرة. ومثل ما قلت لكم هون فيكم تستعملوا انتو قد ما بتحبوا، يعني اذا بتحبوا كمية التفاح او الحشوة كتيرة اكيد بتزيدوا، واذا بدكم اياها اقل بتقللوا، يعني هيدا الشي بيرجع لإلكم. وهون من بعد ما قشرنا التفاح وشلنا البذر بدي اقطعهم بهيدا الشكل شرائح، ما بدنا اياهم كتير رفيع ولا كتير سميك، مثل ما شايفين بهيدا الشكل تقريبا نصف سنتي.
هلا انا رح خلص كمية التفاح اللي عندي كلها وبنرجع. هون من بعد ما قطعنا التفاح اللي عنا، هلا بدي احط عليهم كمية قليلة من عصير الليمون الحامض، تقريبا ملعقة كبيرة، لحتى ما يتغير لونهم ويضل لونهم فاتح. اكيد بنحركهم كتير منيح. وهلا بخليهم على جنب. وبمقلة على النار بدنا نحط الزبدة. طبعا رح احط لكم كل المكونات بالكوب وبالجرام بصندوق الوصف. بدي اترك الزبدة على النار لحتى تذوب تماما. ومن بعد ما دابت الزبدة بدي احط عليها السكر البني والسكر الابيض. ومثل ما قلت لكم اذا ما توفر عندكم السكر البني فيكم تستعملوا الكمية كلها سكر ابيض، يعني تقريبا كوب. وهلأ بحركهم شوي على النار، يعني تقريبا دقيقة او دقيقتين مش اكتر، بس لحتى يتشرب السكر الزبدة. إذا كنتوا وصلتوا لهيدا الوقت بالفيديو بعدكم ما اشتركتوا بالقناة، بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعارات بالفيديو اللي بنزلها جديد. وما تنسوا تشجعوني باللايك. وهون من بعد ما تركنا السكر مع الزبدة لمدة دقيقتين، هلأ بدي نزل عليهم التفاح وبدنا نحركهم كتير منيح لحتى يختلط التفاح مع السكر. شوفوا هون كيف بلش ينزل التفاح ميته، واكيد داب السكر عندي تماما. هلا بدي احط عليهم برش الحامض، وكمان بدي احط عليهم نصف ملعقة من عصير الليمون الحامض. كمان بدي اتركهم هلا على النار لحتى يدبلوا عندي. ما بدي التفاح يستوي كتير ويصير مربى، نحن بدنا اياه يستوي نوعا ما ويدبل. اكيد رح ينقص حجمه. كمان حطينا القرفة. طبعا انتو هون فيكن تتحكموا بنكهة القرفة قد ما انتو بتحبوا تكون نكهة القرفة قوية. فيكن تكتروا فيكن تقللوا، يعني هيدا الشي بيرجع لإلكن. وهلأ بدي خليهم على النار لحتى يستووا عندي ويدبلوا. ما بدنا اياهم كتير مستويين ويصيروا مثل المربى، بدنا اياهم يضلون كامشين على حالهم بنفس الوقت طرايا. تقريبا اخدوا معي 8 دقايق. وهلأ بدي احط عليهم النشا، واكيد بدي ضلني عم حرك لحتى ما يكتلوا. شوفوا كيف الصوص اللي نزل من تفاح كيف صار تقيل. نحن بدنا اياه يتقل ويصير بهيدا الشكل. اذا ضل شوي سائل ورخو فينا نرجع نضيف كمية قليلة من النشا لحتى نحصل على هيدي السماكة للصوص. شوفوا كيف طالع معنا بهيدا الشكل. هلأ بدي طفي عليهم وبدي اتركهم لحتى يبردوا عندي تماما. يعني ما بدنا اياهم يكونوا سخنين بالمرة، بدنا اياهم باردين. وهون عندي الصينية اللي بدي اخبز فيها الباي. فيها تكون بايركس او فيها تكون بورسلان، يعني هذا الشي بيرجع لكم متوفر عندكم. انا هون تقريبا قياسها من طرف للطرف 24 سنتي. اكيد فيكن انتو تستعملوا اذا عندكم قالب اكبر، منا مشكلة ابدا. ومن هون كمان قياسها 18 سنتي. ومثل ما قلت لكم اذا كانت الصينية اللي عندكم اكبر بشوي منا مشكلة ابدا، يعني بتزبط معنا. هلا انا هون عم بدهن كمية قليلة من الزبدة بالصينية، وبدي رش عليها كمان رشة خفيفة من الطحين. وهيك انا بكون جهزت الصينية اللي عندي. هلا بخليها على جنب ومنبلش نجهز العجينة. وطبعا بدي طلع العجينة من البراد قبل ب5 دقايق لحتى تتسهل معي اني افردها، لانه بتكون كتير قاسية وكتير جامدة، فبدنا نطلعها قبل ب5 دقايق من البراد. وهلأ بدنا نرش طحين وبدنا نبلش نرقها. يعني بدنا نرقها تكون أكبر من الصينية اللي عنا بشوي. هلأ أكيد بعدها جامدة لأنه مثل ما شفتوا فيها كمية كبيرة من الزبدة، فبنضربها بهيدا الشكل بالشوبك. هون كتير انتبهوا أثناء الفرد، لأنه العجينة هون كتير ناشفة وكتير حساسة، ففي ناس كتير بتفشل معهم الباي بالفرد، بتفرط. فبدكم تكونوا كتير منتبهين وكتير حذرين بالشغل فيها لأنها ناشفة وبتفرط معكم. فبدكم تشتغلوا فيها كتير على مهلكم، وما بدنا اياها كتير رقيقة ولا كتير سميكة. وكمان بهاي المرحلة نحن وعم نشيلها كمان في ناس كتير بتفرط معهم وما بتزبط. هلا اذا حسيتوها فسخت شوي ما بيأثر، ترجعوا بتلموها بايدكم ترجع بتزبط، منا مشكلة ابدا. هلا حطيتها بالصينية
وهلأ بدنا ننزلها لحتى نطلع الهواء كله منها بهيدا الشكل. شوفوا كيف أنا رقيت العجينة أكبر من الصينية بشوي، مش كتير. وهلأ هيدي الزوايد ما بدي شيلها كلها، مثل ما شايفين الزوايد يلي على الأطراف هلأ بدنا نقصها، بس ما بدي قصها على الآخر، بدي خلي معي تقريبا سنتي واحد نازل. هلأ بنشوف كيف رح نشكلها. فما بدي شيل كل هيدا الزايد، مثل ما شايفين أنا عم شيل وبخلي تقريبا سنتي واحد نازل من الصينية بهيدا الشكل. فيكن تقصوهم بالمقص، فيكن تقصوهم بالسكينة، كيف ما انتو بترتاحوا. هلأ هدول السنتي اللي خليناه نازل، شوفوا كيف عم نفوته بقلب العجينة بهيدا الشكل. هلأ هون التزيين الأطراف انتو كيف بتحبوا فيكن تزينون، هيدا الشي بيرجع لإلكن. أنا عم زينهم بهيدا الشكل، بيعطي شكل كتير حلو مثل ما شايفين. يعني بنعملها بإيدنا مثل ما شايفين بهيدا الشكل، بيعطي الشكل كتير حلو ومرتب. هلا انا رح خلص الصينية اللي عندي كلها وبنرجع بنشوف شو حنعمل بباقي الخطوات. شوفوا كيف طالعة معنا، شكلها كتير حلو. هلا بدي احط عليها كمية قليلة من النشا، حتى اذا رجعت الحشوة نزلت شوية سوائل ما تتش معنا العجينة وتضلها عم تقرش. يعني كمية قليلة من النشا، ما بكتر، بس لحتى اضمن انه العجينة عندي ما تتش وتضلها عم تقرش. هلا انا هون جهزت القالب اللي عندي والعجينة صارت جاهزة. هلا بدي احط عليها الحشوة، وطبعا الحشوة بدها تكون عندي باردة تماما. ما فينا نحط الحشوة فوق العجينة وبعدها سخنة. ومثل ما قلت لكم انتم هون بتكتروا او بتقللوا تفاح، يعني قد ما انتم بتحبوا فيكم. يعني في ناس بيحبوها اكتر من هيك الحشوة، في ناس اقل. هيدا الشي بيرجع لإلكن. واكيد اذا القالب اللي عندكم او الصينية اللي عندكم اكبر من هيك كمان فيكم تكتروا اكتر تفاح. يعني هيدا الشي بيرجع لإلكن انتم كيف بتحبوها فيكم تعملوها. اكيد بنظبط الحشوة مثل ما شايفين. وهلأ رقيت القسم الثاني من العجين وبدي اعمل شرايط. فيكن انتو تقطعوها بقطعات كتير صغار على شكل نجوم او قلوب، او حتى اي شكل انتو بدكن اياه وبتحطوهم فوق الحشوة. يعني انتو فيكن تزينوا بالشكل يلي بدكن اياه. بس انا هلأ رح اعمل الشكل التقليدي للابل باي. مثل ما شايفين عم بعمل شرائط. ما بدنا اياها تكون كتير سميكة العجينة ولا كتير رقيقة. هلأ هون ركزوا كتير منيح كيف عم نحط الشرايط. أول شي حطيت شريط بالنص، وكمان بدنا نحط يعني كل هيدي الشرايط بدنا نغطي كل الصينية اللي عنا شرايط بالطول بهيدا الشكل. ما بدنا اياهم يكونوا كتير بعاد عن بعض ولا كتير قراب، يعني مثل ما شايفين بهيدا الشكل. هلا انا غطيت السطح اللي عندي كله بالعجين مثل ما شايفين، صار عندي بهيدا الشكل. هلا ركزوا معي كتير منيح باللي عم بعمله اكتر من اللي عم قوله. انا رجعت لورا مثل ما شايفين، وحده ايه وحده لا. وهلا بحط وحده مثل ما شايفين بالعكس وبرجعهم. يعني الشرايط اللي قربناهم لقدام هلا برجعهم لورا، وبرجع بقرب لقدام الشرايط اللي ما قربتهم اول مره. مثل ما شايفين كمان وحده ايه وحده لا، وبحط شريط بالعكس وبرجع برجعهم. وبرجع كمان بقرب يلي قربتن اول مرة، يلي بيكونوا من تحت العجينة مثل ما شايفين. كمان بنحط وحدة بالعكس وبرجع برجعهم. وهلأ كمان بدنا نعمل تاني ميلة. مثل ما شايفين العجينة يلي بتكون من تحت بدنا نطلعها لفوق، وبنحط شريط بالعكس وبرجع برجعهم بهيدا الشكل. انتبهوا كتير منيح للعجينة هون، لأنه مثل ما قلت لكم العجينة شوي ناشفة معنا، فحتى ما تتكسر ويصير شكلها مش حلو. فكتير انتبهوا. أنا هون أكيد مسرعة الفيديو بس عم بشتغل كتير على مهلة.
مثل ما شايفين مثل ما عملنا الطبقة اللي من فوق هلأ عم نعمل اللي من تحت. بنعلي وحدة ايه وحدة لا، بنحط شريط بالعكس وبرجع بنزلهم وبطلع الشرايط يلي ما نزلتهم أول مرة، وهيك بضلني لحتى أخلص الكمية اللي عندي كلها وغطي السطح كله. شوفوا كيف طالع معنا الشكل كتير حلو. مثل ما شايفين بننزلهم وبنرجع بنطلع اللي ما طلعناها أول مرة، وهيك لحتى نخلص. وهون من بعد ما خلصت العجين اللي عندي كلهم، هلأ بدنا نقص كل هيدول الأطراف. طبعا هيدي العجينة اللي بتبقى ما بكبها، هلأ بنشوف شو حنعمل فيها. وهون من بعد ما قصينا العجين الزايد شوفوا كيف طالع معنا الشكل كتير حلو. هلأ بدنا نغطي أو ندهن سطح العجينة كلها بالحليب. فيكن انتو تحطوا بيضة تخفقوها مع معلقتين كبار من الحليب وتدهنوا فيها السطح، منا مشكلة أبدا، بس أنا هلأ عم بدهنها بالحليب. وهلأ بدي رش عليها سكر خشن، كمان السكر بيعطي لون وشكل كتير حلو. ومثل ما قلت لكم فيكم انتم ما تدهنوا السطح بالحليب، فيكم تدهنوها ببيضة مع حليب، بيطلع كمان اللون كتير حلو احلى من الحليب لحاله، بس انا بفضل الحليب. هو اصولا انه ندهن الباي بالبيض، البيض بيعطيها لون كتير حلو، بس انا بفضل الحليب مثل ما قلت لكم. هلا بدي احطها بالبراد لمدة 10 دقايق، وبهذا الوقت بدي احمل فرن. وهون من بعد ما طلعناها من البراد مثل ما قلت لكم حطيناها 10 دقايق. هلا حطيتها على صينيه كبيره، وطبعا الفرن بده يكون عندي حامي، بدي احطها على الرف الوسط على درجه حراره عاليه. وبس نلاقي الاطراف صاروا عنا شقر، بنولع الشوايه من فوق لحتى تاخد معنا هيدا اللون الحلو. وهلا بنتركها لحتى تبرد وبنقلبها على صحن التقديم وصارت عنا جاهزه. وشوفوا الشكل كيف طالع كتير حلو، وما بخبركن عن الريحة بالمطبخ كتير حلوة. وهيك بنكون خلصنا الابل باي. وهلأ العجينة اللي بقيت عندي مديتها بقوالب ميني، واكيد حشيتها بمربى، اي مربى انتو بتحبوها، وخبزتها اكيد دهنتها بحليب ورشيت عليها سكر. صحتين.